عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة جينا DIY للأعمال اليدوية. الفيديو نتاع اليوم بحول الله وقوتي غادي تكون عبارة عن اتولي دو ريسيكلاج اللي غادي نخدمو فيه على هاد القرعة نتاع نسكافيه. en fait c'est pas la même marque. l'essentiel c'est que تكون قرعة نتاع القهوة سريعة التحضير. دونك غادي نحتاجو لهاد القرعة سواء بهذا الحجم سواء حجم صغير منها اولا اكبر منها. بيان سور غادي نزولو لها هاد التيكي هذا باش يسهل علينا فيها الخدمه. كوم ماتيير دو باز وحده اخرى غادي نحتاجو الخيوط نتاع الصوف. يعني بالنسبه لهذا الاتولي غادي تحتاجو جوج هادو جو كوا كيديروا ما بين 7 حتى 8 دراهم الوحده بطبيعه الحال بلا كولور اللي بغيتو نتوما. غادي نحتاجو دي سيزو واحد صغير واحد كبير. غادي نحتاجو سكوتش دوبل فاس بيان سور لو بيستولي وغادي نحتاجو الخيط باللون تاع لا كولور يعني لا كولور اللي اختاريناها يعني سوا لا ميم سوا تكون قريبه لها. اوسي غادي نحتاجو دي روبون بهذا الشكل هذا. دونك اما تاخذوهم واجدين يا اما تبعوا الطريقه اللي غادي نحط في الفيديو هكا كوم سوبليمون غادي نحطها باش نوريكم كيفاش تصايبوهم. دو فاصون راهم ماشي صعاب هكا باش تصايبوهم كوم سا. الا كانوا عندكم عندكم لي ريبون هكا في الدار يعني تقدروا تبدعوا اشاك فوا. كانت عندكم مثلا بغيتو تصايبوا شي كانت عندكم كولور يعني اشاك فوا تكون عندكم واحد لا كولور تقدروا تصايبوا لها الريبون اللي غادي تمشي معها. دونك على بركه الله نبداو الفيديو ديالنا. اذا من بعد ما لصقنا السكوتش هكايا في الجوانب ديال القرعه كلها اون فان كونت انا قلت لكم في الاول غادي نلصقوا غير 4 يعني واحد في هذا الكوتي واحد في هذا واحد في هذا. مي اون فان كونت لقيت بانه سا ماشي بو ديفيسيل باسكو غيديكالي الخيط شويه. دونك جي اسيي باش ندور هذاك السكوتش ندورو على خاصك الجوانب كلها يعني اون فان كونت درت 8 ديال الدورات هنايا صافي. وغادي نبداو تلصقوا الخيط هكا. يعني هي غير الدوره الاولى اللي كتكون شويه صعيبه من بعد صافي وسويفي داك كتبعوا على داك الخيط الاول اللي درتو داك لو تراجي الاول صافي وكتكملوا هكايا. هل هو من الاحسن تخدموا تثبتوا بيديكم هكا بزوج يعني فاش اين فوا كندور الخيط كنثبت بالصبع الاخر باش هكا يلصق لي الخيط مزيان صافي. وكنكملوا بهذه الطريقه هذه. دابا راه بدات كتبان تقريبا الدوره بديت نكملو هكا شويه بشويه شفتيو يعني غادي نكملو حتى لهنايا. انا جوست باش ما ياخديش لا فيديو تاخد لي وقت طويل غادي نكمل الدوره كامله ونوريكم النتيجه اللي تحصل.
إذا من بعد ما دورنا الخيط على القرعة نتاع الزاج والكوفركل ديالها الغلاقة ديالها، نجمعوهم مع بعضياتهم، حتى الغلاقة على القرعة نجمعوهم مع بعضياتهم. كنلاحظوا بأن كيبقى لنا واحد ليسباس ما بين الكوفركل والبوتي، دونك غادي نديرو واحد شوية ديال لاكول هكا ديال الشمع، وندورو داك ليسباس اللي بقى باش ما يبقاش باين لينا ان ديفو هكايا، باش ما يبانش لينا في النتيجة النهائية. إذا المرحلة الموالية من بعد ما غلفنا القرعة كلها نتاع القهوة سريعة التحضير والغلاف ديالها، الخطوة الموالية هو أننا غادي نقبضوا الخيط على هاد الطريقة هذه، غادي نحطوه لتحت ديال القرعة خمسة، غادي نجيبوه حتى الجهة الثانية وغادي ناخدو هاد القياس هذا. فوالا، دونك هاد القياس هذا اللي خدينا غادي ناخدو شي بو دو كارطون اولا شي حاجه اللي نقدروا نخدموا عليها هاد الشكل اللي غادي نوريكم. افاسون اننا خصنا نديرو هاد الخيط هكا، نشيطوه غير جوست واحد شويه فوي، اي ابري كنبداو كنلويو هذاك الخيط على ديك القطعه ديال الكارطون. كنتمنى انه يكون واضح. بهذه الطريقه هذه. اذا شحال من دوره غادي نديرو 40 دوره، واحد جوج ثلاثة، وغادي نكملو حتى نديرو 40 دوره. ستاش 17. اي فوالا 40. ملي كنحسبو 40 كنخليو عاود شايط شي شويه ديال الخيط هنايا بهذه الطريقه هذه، كنقطعوه كنعاودو كنقطعو واحد شويه هكايا، ومن بعد كنزولو هذاك الكارطون. فوالا، ليسونسيال اننا خصنا نحاولو باش نجيبو في النص على بهذه الطريقه هذه، يعني ماشي اكزاكتومون نجيبو سميتو في المنتصف، باسكو من بعد غادي نعاودو نقطعوه نفينيوه، غير ليسونسيال يكون تقريبا في المنتصف. فوالا بهذه الفاصون هذه. دونك هادو غادي نحتاجو منهم 3 بلا ميم لونغور، يعني بنفس الطول. انا غادي نوجدهم ونرجع نكمل معكم لا فيديو.
دونك من بعد ما وجدنا هاد 3 ديال هاد الخويطات هكايا، هاد الرزيمات، من بعد ما وجدنا 3 غادي نصايبو دي بونبون. دونك لي بونبون اللي خاصيننا بقياس ديال 3 السبعان. دونك غادي ديرو صبعكم هكا وغادي ديرو 40 فوا، يعني 40 مرة. غادي نحتاجو 2. صافي. بنفس الطريقة كتجمعوهم هكا في الوسط ديالهم، واخا ما يجيوكمش سيميتريك، يعني متماثلين الاجزاء بجوج، ماشي مشكل، باسكو بار لا سويت غادي نديتايوهم هكا بالمقص. ليسونسييل ان ديك العقده اللي كتكون في الوسط خاصها تكون مزيره مزيان باش ما يتحلوش ليكم. فوالا. ابخي تدخلوا هكا المقص من الوسط وتقطعوهم. شكون لا فاس الطريقه نتاع باش تصايبوا لي بونبون راها كاين بزاف ديال الطرق. انا درتها بهاد الطريقه هذه بصباعي هكايا. كاين ناس اللي كيصايبوهم بلي فورشيط، كاين كيصايبوهم بلي بو دو كارطون. صافي. ومن بعد غادي طيهم هكايا غير باش يجيوكم في لا ميم لونغور، ما يبقاش نص طالع ونص هابط. عاود كنشدوهم في الجهه الاخرى. هاد الطريقه اون فين كونت لي بونبون اون جينيرال فاش كنكون كنصايبهم ان تروك لي ستريسون، يعني كيحيد التوتر. parfois ما كنكونش محتاجاهم هكا بور دي زاتولي اولا، مي كنصايبهم هكا جوست بور un truc amusant. Ça diminue le stress. Voilà. Voilà. دونك هادو غنحتاجو منهم 2. دونك المرحله المواليه هو ان هذيك البونبون اللي جا في لافاس غادي نقبطوه بهاد لا فاصون هذه. غادي ناخذو نشوفوا المنتصف نتاعو. فوالا. دونك
هذا هو المنتصف نتاعو. غادي نزيدو عليه واحد شويه، شفتيو؟ غادي ناخدو شويه وغادي نديرو لا ميم شوز في لوطر كوتي، يعني المنتصف وكنزيدو عليه شويه. غير هو حاولوا تجروا هذيك الخيوطه مزيان باش ملي تجمعوهم ما يجيش شي صغير وشي كبير. فوالا بهاد لا فاصون هادي. ابخي غادي نقبطو واحد شويه د الخيط. نورمالمون انا كنستعمل شنو كيقولوا له هكا بعديه المطاط لاستيك. فوالا غير هو العقده خاصها تكون من اللور. صافي وكتثبتوا هذيك العقده مزيان. سي بون. فوالا عاود غادي تقبطوا هذا الفوقاني كله وغادي تحاولوا ديطايوه بالمقص. انا قطعت هذا القياس مي ابخي غادي نشوف واش هو هذاك ولا لا. سي بون. دونك هذه لا فاس توجور. من بعد غادي نهز هادشي كاملو وغادي نجيب هادوك لي دو بونبون هادوك صغيورين ندير نلصقهم بلا كول. ندير نلصق وحده هكا في الطرف هذا، وحده في الطرف الاخر. فوالا علاش لصقتهم هما الاولين على سويت باش نعرف القياس اللي غادي نقطع هنايا. كنت نحاول نجر هاد الخيوط كاملين عندي. كنتمنى يكون واضح لكم. كنجيبو حتى لهنا افاصون ان نقطع ويبقى باينين هذوك لي بونبون الصغار. فوالا يعني حتى الا بان لكم شي ديفو دابا راه من بعد غادي نعاود نديطاييه، من بعد نعاود نقطع له شعره. سي بون. دونك جو في لا ميم شوز بالنسبه لهاد الشعير هذا اللي كاين من تحت. كنحاول نقطع كل حزمه بوحدها. اذا هذا هو الشكل النهائي اللي بريسك تقريبا انا كل مره كنقول لكم شكل نهائي. الشكل ما قبل النهائي باش نكونوا كلاف نتاع الديكور اللي توصلنا ليه. باقي لنا واحد المرحله هو اننا غادي نزينو. دونك باش نحصلوا على هذا القليب هذا غير كناخذوا الثوب هكايا باللون اللي غادي نديرو هو غالبا لو نوار. كنتنيوه كنلصقوه بجوج بهم لي دو فاس من الداخل بلاكول. صافي تنقطعوا هذا القليب على هذا الشكل هذا عفوا. ومن بعد كنديروا لاكول. فوالا
كنجيو هنا وكنلصقوه. سي بون. وبلا ميم فاصون كنقطعو واحد جوج طريفات هكايا نتاع الثوب، نفس الثوب اللي خدمنا به داك لو كور، كناخذوهم وكناخذوا هاد لي ستراس هادو كنقطعو منهم واحد جويجات وكنقطعو كل وحده على حده. من بعد كنديروها لاكول شويه نتاع لاكول من تحت. انا بكثرة ما حرقتني لاكول وليت كنخاف منها. فوالا دونك حاولوا باش تجيبوه لو سونطر باش يجي باين. هكذا غادي نقادو بهم لي زيو. غادي تقولوا لي زيو نتاعاش ديال هذا الشكل العجيب غير الغريب اللي درت لكم اليوم. فوالا تحاولوا تزولوا هذيك الزوائد ديال لاكول، ومن بعد نديروا لاكول هنايا ف اللور ديال هذاك العين. وغادي نجيو هنا هكا وغادي نلصقوها بنفس الطريقه. غادي نلصقو الجهه الاخرى. سي بون. يعني بنفس الطريقه غادي نخدموا هاد الشكل هذا بلون احمر. يعني غالبا كنستعمل اما اللون الاحمر ولا اللون الغوز. غادي نجيو مباشره تحت لو ني، ما تحلوش ما تحلوش هاد لو فيزاج نتاع لو شيان حتى الاخر، غير القياس. فوالا كومسا باش هكذا يكون باين. دونك غادي يجي هنا وغادي نديرو له لاكول هكا وكنلصقوه باش ابخي كيجي باين بهذا الشكل هذا. من بعد غادي نوريكم. سي بون هكا راه اوني بريسك فيني. دونك بقى لينا واحد لو ريبون بحال هذا. دونك هذا ما غيصلحليش، انا غادي نصايب معكم هذا لا كولور هي هذيك، مي هاد الزائده هذه ما عندي ما ندير بها. دونك غادي نصايب معكم لو ريبون اللي غادي نديرو هنا وكم سا سا ليتاب فينال. اذا بالنسبه للمرحله الاخيره اللي غادي نخدموا فيها هذاك لو ريبون، غادي نحتاجو واحد 8 نتاع سنتيمتر من هذا لو ريبون هذا ومن هذا. دونك غادي نحاولوا باش نديروهم بجوج على بعضياتهم خمسة بحيث يجي في المنتصف. دونك حاولوا باش تجيبوهم في المنتصف تقريبا. وغادي ناخذ الخيط والابره، غادي نخدم العقده الاولى ديال التثبيت هكا بحيث تجي في الداخل. من بعد غادي نخدمو بهذه الطريقه هذه
وكنجرو. كنجرو الخيط هكا مزيان، عاد كنبداو كنلويو المره الاولى، الثانيه، الثالثه الى كاتريام، ومن بعد نديرو ان دو سيكوريتي هكا باش ما يمشيش ما يفلتش لينا الخيط. فوالا ونقطعو. فوالا من بعد غادي ناخدو هاد شريط الساتان هكا صغيور، وكنجيو دائما في لافاس هكا. نديرو واحد شويه د لاكول من بعد كتعقدو هذاك الشريط الصغير اللي درنا في الاخير. ونجبدوه بلا كل في الجنب بجوج غير باش ما يفلتش. ابخي par la suite راه غادي نديرو لاكول فاش غادي نلصقوه، و توجور دائما خصني انا نتحرك. ça brûle. c'est bon. دابا كنجيو لهداك الشعير الشعيره ديال هذاك لو شيان ولا لو كانيش ولا جو سي با كومون لابلي، peut-être c'est un caniche. فوالا غادي نمشيو اللور نتاع داك لو نو هكا. فوالا et on le fixe. فوالا صافي وكتمشطولو هكا. انا بصراحه مازال خصني نلعب. المهم كتمشطولو هكا شعرو سي بون كيجيكم سو فورم دو بيتي شيان و جو با بيتي كانيش. من بعد كديطايولو هكا شعرو من اللور تجي لا كوافور هي هذيك. فوالا هذا هو الريزولطا فينال comme vous voyez. Après je vais mettre des photos هكايا باش يبان لكم بلو كلير. دونك هاد لاتولي هذا ممكن تخدموه مع وليداتكم، ممكن جو سي با تخدموه نتوما بوحدكم وتحطوهم في لي شامبر تاعهم. مي ان فان كون تيبقى ان اتولي دو ريسيكلاج لي كيما قلت لكم تقدروا تستغلوا فيه ديك القراعي هكا د نسكافي. وان فان كونط راه ماشي غير القراعي د نسكافي، يعني حتى لما توفرتش لكم القراعه نتاع نسكافي ممكن تستعملوا حتى لي بوتاي نتاع لي بواسون غازوز نتاع الكوكا اولا دوك البلاستيك، حتى هما لا فورم ديالهم كتجي زوينه وكتجي باينه في هذا الشكل هذا. دونك نخليكم سي لا فان د لا فيديو، خليكم على خير والى فيديو قادم باذن الله. الا عجبكم الفيديو بطبيعه الحال ما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي، وما تنساوش تخليوا لي الاراء ديالكم
في الخانة ديال التعليقات. أترككم في رعاية الله وحفظه، وإلى فيديو قادم بإذن الله. تحياتي.